بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا اتكلمنا على الديزاين اوف continuous beam باستعمال elastic method of redistribution اللي هو طريقة ال 0.9 اللي هو بينزل بيقلل قيمة النيجاتيف ب 0.9 وبعدين بيجي عند البوزيتيف بياخد الافريج ويزود القيمة على المومنت البوزيتيف، يعني بينقص من النيجاتيف ويزود في البوزيتيف. قلنا في طريقة تانية اللي هي استعمال بلاستيك اناليسيس فيها عمل ديزاين للكونتينيوس بيم، وكانت كل المحاضرات اللي فاتت دي هي محاولة للتعرف على البلاستيك اناليسيس وطريقة الحل وازاي نقدر نجيب الهنج والكولابس على اساس ان احنا نقدر نستعملها في كونتينيوس بيم. فان شاء الله هذا المثال بنقدر نستعمل البلاستيك اناليسيس زي ما حضراتكم هنشوف مع بعض بإذن الله. ده الجدول اللي احنا بنحطه معانا اللي هو بيدينا قيم الاف ييلد والاف التيميت بالنسبة لأشكال مختلفة. المثال هو مثال 10-1 بيقول the beam shown in figure 10-1 is assumed to consist of 50 KSI steel، فبيطلب select the lightest W section أقل وزن using plastic analysis and assuming that the full lateral support is provided for its compression flange. الافتراض الاولاني ان هو ال بريسنج بتساوي صفر، يعني ممسوك الفلانج. وزي ما حضراتكم عارفين انه الكونتينيوس بيم فيه بوزيتيف ونيجاتيف مومنت، بمعنى كده ان البريسنج مش هيبقى في حته واحده. ده كان الاول لما كان سمبل بيم كان الجزء بتاع الكompression اللي هو فوق بتبقى عندنا البوزيتيف يبقى ممسوك بالجزء الفوقاني عن طريق الخرسانة ويحط ستاد، لكن هنا نتيجة المومنت الجزء هيبقى الكومبريشن فوق عند الحتة البوزيتيف والجزء الكومبريشن هيبقى تحت عند الحتة النيجاتيف. هو يبقى مفترض في المسألة انه عامل بريسنج lateral bracing for its compression flange، يعني full lateral support bracing. الاختيار الثاني او المطلوب الثاني design the beam using elastic analysis with the surface load and the 0.9 rule assuming full lateral support is provided for both the flanges. برضو بيقول لك افترض ان الفلانجز في الطريقة الاولى والثانية ممسوكة وان البريسنج بيساوي زيرو. دلوقتي بالنسبة لنبتدي الأجزاء المختلفة. عندنا الفيرست باي أو الاند سبان هي عبارة عن سبان 30 فوت عليها concentrated load dead load 15 كبس ولايف لود 20 كبس ويونيفورملي distributed load على 3 سبان. الديد ب1 كيلو بالفوت واللايف ب3 كيلو بالفوت، فيكسد من هنا وكونتينيوس من هنا. الاسبان الثاني عليه يونيفورم لود ديد ولايف، والاسبان الثالث عليه ديد ولايف بس الاسبان الثاني 40 فوت الطول بتاعه، والاسبان الثالث اللي هو الاند سبان من الناحيه الثانيه سي دي اللي 30 فوت. لو ابتديت الاول بنكتب العلاقات بتاعتنا. الاف ييلد 50 كيلو باوند بير سكوير انش، والاند سبان بنبتدي ندرسها. اول حاجه احنا اتعرفنا لما جينا نشتغل بلاستيك اناليسيس قلنا ان احنا بنشتغل دبليو نومينال وبناء عليه بنحسب ام بلاستيك. يبقى الابروتش بتاع مستر سالمون انه بيحول الالتيميت الى بلاستيك لود. ازاي؟ نبتدي واحده واحده. الاول الالتيميت بيجي ازاي؟ بتقول 1.2 ديد زائد 1.6 لايف، فبنحول الكونسنتريتد لود الى بي نومينال عن طريق ان انت تضرب الديد بتاعه في 1.2 زائد 1.6 في 20 هيديني 50 كبس كيلو باوند. واما نفس الكلام هنعمله في اليونيفورملي ديستريبيوتد لود 1.2 في الواحد زائد 1.6 في الثلاثة هيديني 6 كيلو باوند بير فوت. دول التيميت لودز. بنحولهم بعد كده من ultimate load إلى nominal load عن طريق
ان احنا نقسم هذه القيم على 9/10، وبالتالي كأن احنا ضربناها في 1.1111 زادت تحولت الى عشان اقدر بعد كده اخش على الميكانيزم واحسب الام بلاستيك. بالنسبه لحضراتكم اللي هيراجع في كتاب مستر ماكورميك هيلاقيه ان هو اشتغل باللودز بتاعه الالتيميت وجاب المومنت من نتيجه الكولابس، بس اعتبر المومنت هو ام التيميت، ورجع بعد كده قسموا على 0.9 عشان يجيب الام نومينال. لكن يعني انا وجهه نظري انه الطريقه بتاعت مستر سالمون انه بياخد الالتيميت لود ويقسم على ال 0.9 افضل، بتبقى واضحه من الاخر. بجيب الام بلاستيك وبعدين الام بلاستيك اللي بيطلع بيساوي الاف ييلد في الزد اكس، اقدر مباشره اجيب الزد اكس. الدبليو نومينال اللي هو ال6 على 9/10 هيساوي 6.66، والبي نومينال بيساوي ال50 على 9/10 هيساوي 55.55%. نخش على الفيرست اللي هو الاند سبان، برجعه الى الام نوت. هو الاول السبان ده كان عباره عن ايه؟ السبان هو عليه ام اي وام بي، فبرجعه تاني الى الام نوت عشان اجيب الماكسيمم بوزيتيف. الماكسيمم بوزيتيف ده بشعلقه مع الام نيجاتيف اذا كنت انا شغال بالاستاتيكال سيستم، وبدور على اقصى قيمه من التداخل عشان تؤساين للام بلاستيك. فاحنا حبينا نراجع بسرعه على الاستاتيكال سيستم اللي احنا بنجيب منه الام بي. هنقول ايه؟ ان باخد الام نوت عندي ال 55 و55% اللي هو النومينال لود، وعندي اليونيفورم لود 6.66، عندي ماكسيمم بنجنج مومنت ام نومينال بيساوي بي ال على 4 زائد دبليو ال تربيع على 8، ده بيساوي ايه؟ 1165.88%. لما تبص نلاقي الاند سبان دي عليها ام بلاستيك من الشمال لانها فيكسد، وعليها كونتينيوتي ام، هنعتبر الاثنين زي بعض لان مفيش قيم اكتر من الام بلاستيك، يبقى عندي ام بلاستيك وام بلاستيك. ولما باجي باخد القيمه هي ال دبليو ال تربيع على 8 اللي هي 1165.88، هنلاقي ديو تو سيمتري اليمين والشمال زي بعض وانا ماشي في الوسط، يبقى اصبحت القيمه التداخل اللي هي الاتش دي اللي اقصى قيمه هي اللي هتيجي من الفرق بين ال 1165 ناقص الام بلاستيك بتساوي ام بلاستيك، فكأن الاثنين ام بلاستيك يساوي 1165.88%. يبقى من الحل اللي هو الاستاتيكال اللي هو اللور باوند هيبقى الام بلاستيك بيساوي 583 فوت كاب. طيب بنشوف بتاع هذا الرقم نركبه على جنب ونبتدي نحققه بالنسبه للميكانيزم. الميكانيزم ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان في حاله الكولابس عندك هنج هنا وهنج هنا وهنج هنا هينزل تحت، والديفليكشن هيبقى في الوسط، وبالتالي عندي ام بي في الثيتا زائد ام بي في الثيتا زائد ام بي في الاثنين ثيتا، عشان الاثنين هنا المثلث متماثل، دلتا على 15 ودلتا على 15. الثيتا بتساوي دلتا على 15 و2 ثيتا بتساوي 2 دلتا على ال 15. يبقى الاكسترنال ورك هو عباره عن الاكسترنال ورك اللي ناشئ من حمولتين. الحمول الاولانيه يونيفورم لود، فبنقول الاكسترنال ورك بتاعه 6.66 في الاسبان 30 في دلتا على الاثنين اللي هو الافريج، زائد الورك اللي جاي من الكونسنتريتد لود اللي هو 55.55 ده بيتضرب في الدلتا على طول. لو شفنا الاثنين دول جمعناهم مع بعض هيطلع دلتا مضروبه في 155.54. تعال بقى نشوف الانترنال ورك، ام بي في الثيتا اللي هي الدلتا على 15 وام بي في الثيتا اللي هي دلتا على 15 وام بي اللي هي التحتانيه في 2 ثيتا اللي هي 2 دلتا على 15، بتجمع الام بي كعنصر مشترك هيديني ام بي في 2 دلتا زائد 2 دلتا 4 دلتا. بما ان ده بيساوي ده بنعمل ايكويتنج هيطلع ان الام بلاستيك بيساوي ال 155.54
مضروب في الدلتا اللي هو ده، وبنقسم ده على 4 دلتا هتبقى في المقام، والبسط 15، ودي الدلتا بتاعت الفوق، دلتا طارت مع الدلتا هيدينا 583 فوت كيبس، اللي هو انطبق مع الحل بتاع الاستاتيكال سيستم او اللور باوند. ده الحل بتاع الميكانيزم اللي هو الابر باوند. المرحله الثانيه حسبت انا دلوقتي الام بلاستيك من نتيجه الاند سبان، هروح على السبان اللي جنبها اللي هي عباره عن هنا عليها مفروض مومنت، هي كسمبلي سبورتد بيم في الام نوت، عليها ام بي من اليمين وام بي من الشمال. اذا هي سمبل كده عشان يحصل لها كولابس لازم اعمل لها هنج من هنا، يبقى عندي هنا هنج وهنا هنج وهنا الهنج بتاعها اللي هو الريل هنج والهنج بتاعت الكولابس. طب الام ماكسيمم بتساوي ايه؟ هنا دبليو ام نومينال بتساوي دبليو نومينال ال تربيع على 8، يعني 6166 في 40 تربيع على 8 بيساوي 1332. نفس البروسيدور عندي ام بلاستيك يمين وام بلاستيك شمال، وبشعلق البارابولا منه سيمتريكال، يبقى هنا 1332 هيجي كل الكوردينيت، والاقصى قيمه من الجزء الهاتش ده هتبقى الام بي ديو تو سيمتري هتبقى في الوسط، يبقى هنا ام بي زائد ام بي 2 ام بي بيساوي 1332. يبقى من المفترض حسب اللور باوند ان الام بي 666 فوت كيبس. عايزين نحقق الكلام ده، اول حاجه الهنج فين؟ الهنج في النص، يبقى تمام هنج في النص، يبقى عندي هنا الاكسترنال وورك 6.66 في السبان اللي هو 40 في الحاله بتاعتنا، في دلتا على 2 بياخد الافريج، يبقى ده الاكسترنال وورك هيطلع 133.2 دلتا. عندنا هنا ام بلاستيك وام بلاستيك وام بلاستيك، يبقى عندي ام بلاستيك في ثيتا 1 وهنا ثيتا 1، سميناها ثيتا 1 على اساس ان الاسبان مختلف، وبالتالي القيم هنا بتاعت ثيتا 1 تساوي دلتا على 20، يبقى ام بي في دلتا على 20 زائد ام بي في دلتا على 20 زائد ام بي في 2 دلتا على 20 اللي هما دول، هيطلع لنا 5 ام بي في دلتا على 5 بعد التعويض. واحنا كنا مطلعين الاكسترنال وورك 133.8 دلتا، هنعمل ايكويتنج 133.8 دلتا بتساوي ام بي في دلتا على 5، يبقى الام بي يطلع 666 فوت كيبس، اللي هو نفس انطبق مع حالة الاستاتيكال سيستم ستاتيكال ميثود اللي هو اللور باوند. ناقص لنا دلوقتي ان احنا نروح على الثيرد سبان. الثيرد سبان لو رجعتها للام نوت هنلاقي ان هي عبارة عن كاميرا وعليها مومنت لان هي كونتينيوس من الناحية دي. عشان اخليها اعمل لها ميكانيزم يبقى لازم محتاجة هنج في الوسط وهنج هنا وهنج هنا، لكن دي اند سبان، والاند سبان حسب ما احنا اثبتنا في المرة اللي فاتت هي 0.4142 ال، الهنج على بعد من الاند سبان 0.414 ال، يعني اذا كانت دي 30 يبقى البعد بتاع 12.42. واحد هيقول لك طب اشمعنى الاند سبان في اول الكاميرا كان ما حسبناش 0.414؟ الاند سبان عشان تحسب كده لازم يكون عليها بس ام بلاستيك من طرف واحد، وهنعرف ان شاء الله ايه السبب باذن الله. لو خدت الكاميرا دي وحسبت لها الام ماكس دبليو ال تربيع على 8 تطلع 666 في 30 تربيع 8 7 4 9 25. لو حبينا نعمل اكسرسايز وجينا هنا حطينا هنا الام بلاستيك وظبطناه وحطينا البارابولا في الجزء ده، احنا بندور على الجزء التداخل ده، بندور على اعلى قيمه للكوردينيت اللي هي بتاع الام بوزيتيف عشان نقول انها بتساوي ام بلاستيك. لكن الام بلاستيك هنا اذا اعتبرناها في النص كان ايه اللي هيحصل؟ كنا هناخد قيمه ال 749 25 من 100 اللي هي من اول هنا لغايه هنا ونخصم منها نص ام بي.
طيب تعالى نشوف الام بي في الحالة دي كانت قيمتها بيساوي كام؟ الام بي في الحالة دي قيمتها بتساوي ال 749.25، بما انك نص سبان فالحتة النيجاتيف دي هتبقى نص ام بي. ففي الحالة دي لو اعتبرت ان ام بي زائد نص ام بي 1.5 ام بي بيساوي 749.25، يبقى الام بي في الحالة لو انا اعتبرت الهنج في النص هيطلع 499.5 فوت كيبس. طيب تعالى نعمل اكسرسايز تاني، ان احنا نحسب التوتال مومنت على بعد 0.414 ال. 0.414 ال يعني 12.42%. عشان تجيب المومنت على هذا البعد بتاخد من هنا الرياكشن بيساوي 6.6 في 15 وتضربه في ال 0.414 وتخصم شويه المومنت اللي جايين نتيجه اليونيفورملي ديستريبيوتد لود. يعني ال 99.9 ضرب ال 12.43 ناقص 6.66 في 12.42% في 12.42% على الاثنين هتطلع 727.08. تعال نحط ال 727.08 على بعد 0.414 هنا. يبقى الام بلاستيك في الحاله دي عباره عن ايه؟ عباره عن التوتال مومنت عند ال 0.414 اللي هي ال 727.08 مخصوم منها قيمة الام بي بس بالنسبة والتناسب. مع نهاية الاسبان كان هنا ام بي وعند الجزء ده بيساوي 0.414 اوف ام بي، فكأن انت بتقول ان ام بي اللي هي دي زائد او الام بي دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن التوتال مومنت اللي هو 727.08 مخصوما منه ال 0.414 اوف ذا ام بي. يعني معنى كده ان ده لو راح هناك اشاره السالب راحت موجب يبقى 1.414 ام بي بيساوي 727.08. الام بي في حاله ال 0.414 هيساوي 514.2 اللي هو اعلى قيمه لو ان انت حسبت الهنج في نص الاسبان، فبيديك قيمه اعلى من القيمه بتاعه 499.5، وبالتالي الاوردينت المسافة هنا أكبر من المسافة هنا. ليه؟ لأن المومنت ده رغم إنه أكبر لكن بتخصم منه نص ام بي، لكن المومنت هنا رغم إنه هو أصغر بتخصم منه 0.414 ام بي، وبالتالي المتبقي هنا اللي هو الام بي هتطلع قيمته أزيد. هنا شرح ازاي ان انت عايز لو انت مش فاكر الرقم 0.414 ازاي عايز تثبت، بتاخد من الطرف اللي هو ما فيهوش ام بلاستيك وبتعمل مومنت هنا وتعمل له ايكويتنج للام بلاستيك، بس بتفترض ان الام بلاستيك على بعد اكس وتحسب المومنت هنا وتساويه بالام بي، وبعدين بتقول ان ام بي لها علاقه بالاكس فبتعمل ديفرنشيشن وبتحل بيطلع لك ان اكس بالظبط بتساوي 0.414 ال. احنا هنكمل ان شاء الله، هنخش على الجزء الاخير هنعمل له ميكانيزم. ادي معانا الديفليكشن على بعد 0.414 اللي اتفقنا اللي هو 12.42 حصل الديفليكشن هنا. هنسمي الزاويه دي ثيتا 3 والمتبقي من ال 30 هيساوي 30 ناقص 12.42، يعني كأن الثيتا 2 بتساوي دلتا على 30 ناقص 12.42%، يعني دلتا على 17.58%، والثيتا 3 بتساوي الدلتا على 12.42%. الاكسترنال وورك بيساوي اليونيفورم ديستريبيوتد لود 6.66 في دلتا على 2 في 30 يديني 99.9. دلتا عندنا ام بلاستيك مضروب في ثيتا 2 وام بلاستيك مضروب في ثيتا 2 زائد ثيتا 3، هيطلع القيمة اللي هي بتاع الانترنال بيساوي ام بي في 42 دلتا على 17.58 في 12.42 نساوي ده مع 99.9 يطلع ان ام بلاستيك بيساوي 514.203. تعال نراجع كده.
ده الرقم اللي احنا كنا مطلعينه من ال 0.414 واثبتناه بطريقه اللور باوند. الاثنين انطبقوا مع بعض يبقى 514 و2 من 10 203. ناخد انهي مومنت فيهم؟ اولا الاسبان الاولانيه 583 بلاستيك، والثانيه 666 بلاستيك، والثالثه 514.203 فوت كيبس. اعلى واحده فيهم اللي هي الثلاث ستات هناخدها كبيز للديزاين، وهيكون الكورسبوندنج ام التيميت ابروكسيمتلي 600 فوت كيبس. اذا محل مستر ماكورميك ان هو خد الالتيميت وطلع الام التيميت وخد اعلى اختيار وطلع ال 600، بس احنا هنشتغل ام بلاستيك. الام بلاستيك هنا بتساوي الاف يلد زد اكس. عشان اطلع الزد اكس باخد الرقم ده بضربه في 12 عشان احوله الى انش كيبس واقسمه على 50 كيبس باوند بير سكوير انش، يديني 159.84. بنخش في التيبل 3.2 اللي فيه القطاعات بتاعت الدبليو سورتد بالزد اكس، واقل واحد في الوزن اللي هو البولد دبليو 21 في 68 بيديني زد اكس 160، يعني اعلى شويه حاجه بسيطه. يبقى 160 انش تكايب، وبالتالي 5 بي ام بلاستيك حسب الجدول اللي هو ال 600 اللي هو متماشي مع الام التيميت. يبقى اصبح عندنا القطاع هو تم تصميمه على ال ار اف دي. يبقى كده الجزء الاولاني من المثال اللي هو اختيار اللايتست سيكشن تم تحقيقه. بقى الجزء بتاع الالاستيك اللي هو ال 0.9 ده ان شاء الله في موعد اخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.